واش الدراري فيديو جديد عاوتاني غنوريكم كيفاش تجيبوا بحال هاد الريزولتس. كيفاش باش تجيب بحال هاد الريزولتس خصك تبيع بي بي فيز. كنا شرحنا لكم التصاور كيفاش تصايبوهم. دابا غندوزو الفيديوهات. ميمكنش تبقى تبيع التصاور، الفيديوهات كيكونوا غلا، كيتباعوا غاليين كتعرف فهمتي. يعني دابا نشرح لكم كيفاش تبيعوا الفيديوهات. والدراري اول حاجه راه نخدموا بران بود، راه اللين راه تلقاوه في الديسكريبشن الفيديو. صافي كتصايب ستورج، هذاك الشيء اللي ديجا شرحتو. كتصايب ستورج كدير فيه 100 جيجا 200 جيجا الحساب. كتمشي كتعزل شي جي بي اللي تكون شويه مجهده، حيت فيديوهات كيخصهم جي بي مزيان. صافي كونفي صافي ناض. تبقى تسنى يتشارجي داك الشيء، تبقى تجري مع اللوكس لما يتشارجي داك الشيء. صافي هنا نخدمو بواحد الورك فلو. راه غتلقاو في سميتو في الديسكورد ديالي، راه غتلقاو الورك فلو. هنايا بلان كيفاش كتعطيه تصويره تكون ديجا جينيريتيها نتايا تكون ديجا جينيريتيها بسيت دريم فيورندر ولا شي حاجه. كتعطيها ليه، كدير ايمج تو فيديو، كتحط التصويره، كتعطيه البرومبت هنايا. صافي كتعطيه البرومبت هنايا وكيصايب لك سميتو الفيديو ديالك. مي اول حاجه فاش غتدخل الورك فلو غيطلعوا لك هادو بالاحمر، يطلع لك بزاف الحوايج بالاحمر. شنو خاصك دير؟ مشينا للماناجر، انستال ميسين كاستم نوتس. غيطلعوا لك هنايا دوك الميسينغ النوتس ديالك اللي ميسينغ، غتانستاليهم. صافي تانستالي، غتسنى تانستالي، غتانستالي عاوتاني الثاني الثالث، غتسالي غدير ريفريش، غيتقاد لك البلان. عاوتاني غيبقاو لك المودلز ديالك بحال دابا هذا ال1 2.2. ولكن الريميكس الان اس اف دبليو ديالو كاين الهاي وكاين اللو. غيخصك الهاي واللو، يخصك هذا الان اس اف دبليو الكليب، وغيخصك الفي اي اي ديال وان. يعني غيطلعوا لك هما بالاحمر، خصك ديرهم كي غدير ليها. اول حاجه شنو خصك دير؟ غتمشي هنايا، غتمشي لجوبيتر. صافي انا ديجا موجد لكم، غتحتاج لي كوموند. واحد لي كوموند اللي غتجيب من الهاغين فيس، غتجيب دوك المودلز وغتحطهم في البلايص ديالهم. انا قاد لكم لي كوموند راه نديرها حتى هي في الديسكريبشن الفيديو. غدير كوبي كولي وغتحطها. المهم هاهي. صافي انا ديجا عندي، ما غاديش ندير شي غدير اونطري، راه غيخدم لك وغيبقاو يتشارجاو لك في الباد ديالك. صافي موراها غيكونوا تشارجاو لك، خدموا لك. صافي ديك الساعه تبقى تجينيريتي هنا، غتكون حطيتي تابلودي هنايا ليماج ديالك الان اس اف دبليو اللي غتبدا بها الفيديو. نشرح لك هذا البلان هذا شنو هو. هادي اللينك ديال الفيديو، اللينك ديالو شحال فيه من سكوند. دابا عاوتاني على حسب الفيرام ديال الجي بي يو ديالك، كان فيها بزاف تقدر دير بزاف في اللينك. هنايا الموشن امبليتود هادي نقصوا فيها، ديروها واحد بحال هكا. هنا عاوتاني كتقاد اللينك الفريمز هي اللينك. وهذا شنو هو؟ هذه هي الفريم ريت، شحال الاف بي اس. غدير واحد 28 بحال هكاك مزيان. صافي الورك فلو راه واجد. هنايا غنوريكم كيفاش جينيريتيو. كتحط التصويره ياك، كتحط التصويره هنايا. هنا غيخصك البرومبت. عندنا كروك، غتخدم بكروك. غتمشي تعطيه التصويره، غتعطيه التصويره وغتقول ليه على حسب حتى شنو بغيتي دير في ديك التصويره. تقول ليه مثلا give me a prompt for image to video where this girl. وتقول ليه مثلا، تقول لي ديك الموشن اللي بغيتيها دير داز this and this. المهم غنكون نتوما الدراري راكم عارفين.
صافي غيعطيك البرومبت، غتجي هنا غتكون كديتي الورك فلو صافي امارش، تحط البرومبت هنا بوزيتيف برومبت نيجاتيف برومبت، داكشي اللي ما خصوش يدير هو النيجاتيف برومبت. صافي صافي غتبرك على جينيريت غيتجينيريتي لك الفيديو.